أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة صفة جديدة من صفات سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الصفة اللي معانا النهاردة هي صفة العين. كيف كانت عين النبي صلى الله عليه وسلم؟ هنتكلم عن لون عينيه صلى الله عليه وسلم، وهل كانت عينيه واسعتان أم ضيقتان، والرموش التي كانت تنبت على جفنه صلى الله عليه وسلم كيف كانت، وعن أيضا الحواجب، حواجبه صلى الله عليه وسلم كيف كانت. هنتكلم عن كل ده النهاردة، فتابعونا. ولكن في البداية تعالوا نقرأ الروايات زي ما احنا متعودين في كل مرة. أول رواية معنا النهاردة هي رواية عن سيدنا علي رضي الله عنه، يقول فيها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أدعج العينين. أدعج العينين أي أن عينه الحدقة كانت سوداء مع سعة العين، فالنبي صلى الله عليه وسلم كانت عيناه واسعتان وليست ضيقتان، ده أولا. ثانيا، كانت حدقة عينيه سوداء شديدة السواد، والبياض الذي حولها كان شديد البياض، فده معنى أدعج العينين. يعني النبي صلى الله عليه وسلم كانت عيناه واسعة، وأيضا كانت شديدة سواد سوادها وشديدة بياض بياضها، فده في قمة الجمال. وأيضا هناك رواية عن سيدنا جابر بن عبد الله يقول فيها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أشكل العينين. أشكل معناها أنه كانت عنده حمرة في بياض العين، كانت عنده حمرة طفيفة في بياض العين، فده معنى كلمة أشكل العينين. كده احنا تعرفنا على عين النبي صلى الله عليه وسلم. تعالوا للحاجة اللي بعد كده، وهي الرموش. كيف كانت عند النبي صلى الله عليه وسلم؟ جاء في رواية لسيدنا علي رضي الله عنه أنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أهدب الأشفار. أهدب الأشفار يعني طويل شعر الرموش، الشعر اللي كان بينبت على جفون العين اللي هي الرموش كان طويلا، وده في قمة الجمال. وأيضا كانت نظرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى كل شيء تزيد هذا الشيء حسنا وبهاء. والنبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نظر إلى شيء لا ينظر إليه كنظرة الشخص الذي ينظر، الشخص الفضولي الذي إذا نظر إلى شيء أحب أن يأخذه. لذلك قال سيدنا هند أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جل نظره الملاحظة، يعني كان ينظر إلى الأشياء نظرة اللحاظ والملاحظة، وليس كنظرة الشخص الفضولي الذي كلما إذا نظر إلى شيء اشتهى أن يأخذه. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان لا ينظر بهذه النظرة، بل كان ينظر نظرة الملاحظة، إنه مجرد إنه يلحظ الشيء، يشوف الشيء وخلاص، مش مجرد إنه هو يشوفه ويبقى حابب إنه هو يقتني هذا الشيء. فهذه لم تكن نظرته صلى الله عليه وسلم. تعالوا بعد كده نعرف كيف كانت الحواجب عند النبي صلى الله عليه وسلم. جاء في رواية لسيدنا هند رضي الله عنه يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أزج الحواجب. أزج الحواجب يعني حاجبه كان كالقوس المقلوب. وقال أيضا سوابغ من غير قرن. سوابغ يعني كاملة، حواجبه كوامل من البداية إلى النهاية، ما فيهاش أي انتقاص ولا أي نقص، حاشاه صلى الله عليه وسلم. وأيضا من غير قرن يعني مش متصلين ببعض هنا. لذلك جاء في نفس الرواية أنه قال بينهما عرق يدره الغضب. عرق في المنتصف كان يمتلئ بالدم ويظهر إذا غضب النبي صلى الله عليه وسلم. يقول بينهما عرق يعني بين حاجبيه عرق يدره الغضب، يعني بين حاجبيه عرق يمتلئ بالدم إذا غضب صلى الله عليه وسلم، ويظهر هذا العرق بين حاجبيه. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم تكن حواجبه متصلة ببعضها البعض، فكما قال رضي الله عنه سيدنا هند أنهما أزج الحواجب سوابغ من غير قرن، مش متصلين ببعض. ده كان ملخص لعين النبي صلى الله عليه وسلم ورموشه وحواجبه صلى الله عليه وسلم. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة. أشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. لا تنسونا من صالح دعائكم، ودمتم في رعاية الله.